اليوم نقلنا اخواننا المكلومين والمحتاجين لمخيمات اللجنه المصريه اللي بتشرف ترفع الراس. وبنحب نشكر كل من ساهم في هذا العمل وانجزه. وبارك الله في اخي عبد الفتاح السيسي، وبنقول له الله يخلف عليك. وبارك الله في جهودك الطيبه انت وكل اخواتنا المصريين على راسنا من فوق. بنتمنى الدعم منهم دائما، ما يسيبوناش، لانه اصلا ما سابوناش في الاول، مش هيسيبونا في الاخر. وبارك الله فيهم، شكرا لكم، السلام عليكم.